السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعتراض متكرر هذه الأيام يسير بين الناس، خاصة بين شباب الإسلام، يقول: كيف تسمحون لأنفسكم بالدعوة إلى الإسلام في الغرب في حين أنكم ترفضون دعوة النصارى إلى دينهم في بلاد المسلمين؟ أليس هذا من النفاق ومن الكيل بمكيالين؟ كيف تردون على هذا الاعتراض؟ والجواب يأتيكم تفصيلا. أولا، من الخطأ القول إن الغرب النصراني يسمح للدعوة الإسلامية أن تعمل في الغرب. الغرب اليوم ليس نصرانية، الغرب اليوم عالماني. عندما كان الغرب نصرانية كان يمنع الدعوة في الغرب، سواء كانت الدعوة ممارسة من المسلمين أو من المخالفين داخل النصرانية نفسها. الغرب كان دائما منذ تمكن في الأرض، الغرب النصراني منذ تمكن في الأرض يعمل بقاعدة أوغسطين كوجيتو انتراري، التي أخذها وهي ترجمة لاتينية لعبارة وردت في إنجيل لوقا الفصل 14 العدد 23، أي أدخلوهم بقوة، ألزموهم بالنصرانية، ألزموهم بالنصرانية. هذا هو كان المبدأ المعمول به في النصرانية طوال تاريخها. وما فعله النصارى في المسلمين في الأندلس معلوم، عندما منعوا كل مظاهر التدين الإسلامي في الأندلس السريبة. لاحظوا اليوم، حتى اليوم مثلا في اليونان دولة هي أقرب الدول الأوروبية إلى النصرانية، تقول في دستورها، تبيح في دستورها ممارسة الشعائر الدينية لكل الأديان، لكنها تقول في الدستور أيضا إن هناك أفضلية المذهب الأرثوذكسي النصراني. عمليا واقعيا كما أخبرني أحد الدعاة من إخواني الذين سافروا للدعوة في اليونان أن المسلمين هناك يتخفون بممارستهم للصلاة، وأنهم يمارسون صلاتهم في أماكن غير مرخصة في الأقبية البيزمنت. وأنا راجعت هذا الأمر حتى على الإنترنت وبحثت في الأمر، فوجدت أن هذه حقيقة. المسلمون يعانون في اليونان، هي أقرب إلى النصرانية، ويمنعون من ممارسة شعائرهم بصورة حرة، وإنما يضيق عليهم بصورة شديدة في ذلك. هذا فيما يتعلق بالغرب عندما كان نصرانيا. الغرب عندما يكون إلحاديا يكون أيضا متشددا ضد حرية الأديان وضد دعوة الأديان، وهذا ما كان معروفا في ألمانيا الشرقية عندما كانت على المذهب الشيوعي. فالغرب عندما ينحاز إلى النصرانية لا يبيح دعوة الإسلام أن تمارس فيه، والغرب عندما يكون إلحاديا لا يسمح للدعوة الإسلامية أن تعمل فيه. ثانيا، الغرب العلماني يمنع الدعوة الإسلامية والدعوة النصرانية أن تعمل في الجامعات، فهو معروف ومعلوم أنه في الدوائر العلمية يضيق على الدين تضييق تام، ولا يسمح إلا للنظرة المادية، وهي رؤية دينية. النظرة المادية التي تختزل الوجود في المادة، الطاقة والحركة، هي نظرة كونية في الحقيقة، هي نظرة دينية. هذه النظرة الدينية لا تسمح للنظرة الدينية الإسلامية ولا حتى النظرة الدينية النصرانية أن تعمل في الجامعات، فهناك تضييق على الدعوة الإسلامية في الغرب. معلوم، أنا كنت أصدرت فيديو في الحديث عن هذا الكتاب هيرتك، كتبه أحد العلماء الغربيين، كان عميدا لكلية كيمياء في إحدى البلاد الغربية، وطورد في الغرب بسبب إيمانه بالتصميم الذكي. هذا أيضا كتاب آخر، كارولين كروكر، كتابها Free to Think، حرة للتفكير. هذه المرأة أيضا طوردت وحوربت، وسيكون لي إن شاء الله فيديو في الحديث عن هذا الكتاب بسبب حديثها عن التصميم الذكي. إذن الغرب العلماني اليوم لا يسمح للآراء الأخرى أن تعمل وأن تعرض نفسها بحرية، بل يطاردها ويشوهها، ويطرد الذين يجهرون بالرؤية الكونية المخالفة للرؤية العلمانية، يمنعهم من العمل ومن عرض أفكارهم، لأنه لا يسمح بحرية التعبير كما يتوهمها كثير من البسطاء في العالم العربي. ثالثا، سبب وجود مساحة للإسلام للعمل في الغرب من خلال المراكز الإسلامية ومن خلال المحاضرة في أماكن مختلفة، سبب ذلك ليس هو تسامح النصرانية ولا تسامح العلمانية ولا تسامح الإلحاد.
سبب ذلك صراع هذه الأضداد. هذا الصراع الذي بدأ أولا بين الكاثوليك والبروتستانت، ثم أصبح بين العلمانيين والنصارى المحافظين، ثم أصبح بين النصارى المحافظين والنصارى الليبراليين والعلمانيين والملاحدة، ثم دخل على الخط الملاحدة الميليتنت ايثيزم. كل هؤلاء عندما ظهر هذا الصراع وجدت مساحة لهذه الأطياف أن تعمل داخل هذه المساحة. بسبب هذا الصراع، صراع الأضداد داخل هذه المساحة، داخلت الدعوة الإسلامية. الدعوة الإسلامية لم تدخل لأنه يتسامح مع الإسلام حتى يعبر عن مقولاته ويعرض حقائقه، وإنما صراع الأقليات وصراع الأضداد داخل الغرب هو الذي ألزمهم أن يسمحوا لبعضهم البعض أن يمارسوا الدعوة لأفكارهم. فليس الأمر هو التسامح مع الإسلام، وإنما هو صراع بين فرق متخالفة وجد الإسلام فيه لنفسه مساحة ولو صغيرة للتعبير عن نفسه. رابعا، كنا تحدثنا عن سبب التسامح مع العمل الإسلامي ضمن صراع المؤسسات والكيانات الكبرى. الآن نتحدث عن سبب قبول العوام، جزء من العوام سواء كان كبير أو متوسط عدد، قبولهم للدعوة الإسلامية في الغرب. لماذا يقبلونها؟ الأمر له خلفية فلسفية، وهذا هو الخلل الذي يقع فيه كثير من الشباب المسلم، أنه يتبنى أفكارا لا يدرك خلفيتها الفلسفية المنكر. الغرب اليوم يعيش مرحلة ما يسمى ما بعد الحداثة، بوست مودرنيزم. بوست مودرنيزم في زمن الحداثة مودرنيزم كان هناك تقديس للعقل وتقديس للحقيقة، والقول إن الإنسان قادر على أن يصل إلى الحقيقة من خلال هذا العقل الجبار. في زمن ما بعد الحداثة تم الكفر بالعقل، ولما تم الكفر بالعقل تم الكفر بالحقيقة، بمعنى أنه لا توجد حقيقة. نحن إذا تجاوزنا في العبارة نخترع حقائق. من الممكن للحقائق المتناقضة والمتضاربة أن تتعايش، لأنه ليس بالإمكان الوصول إلى الحقيقة. علمنا بالخارج مما هو خارج أذهاننا في هذا الوجود الموضوعي متعذر، فلا تملك أنت أن تعترض على ما أتصور أنه حقيقة، ولا أمتلك أنا أن أعترض على ما أتصور أنه أنت حقيقة. هذا الواقع الغريب والبائس والمنكر والذي يتعارض مع الإسلام ويتعارض مع النصرانية ويتعارض مع البداهة هو الذي أنشأ حالة تسامح في الغرب بين العوام بسبب هذا الأمر. لا يمكن للمسلم أن يكون مسلما ويكون ما بعد حداثي، لأن المسلم عنده مجموعة كبيرة من الحقائق من القطعيات في باب التصورات وفي باب الأحكام وفي غير ذلك من الأبواب، فيما هو من قطعيات القرآن، محكمات القرآن ومحكمات السنة وقضية الإجماعات والمعلوم من الدين بالضرورة. فلا يمكنك أن تتعامل مع هذا الأمر بنفس الصورة التي يتعامل معها النصراني. والنصراني في الغرب هو يخون حقيقة انتمائه الديني عندما يكون ما بعد حدثي. هو لا يكون ما بعد حدثي بسبب أنه يمتلك حقيقة ويتسامح مع مخالفه، وإنما لأنه يقول لك أنا لا أمتلك حقيقة على الحقيقة، الحقيقة وهم. وهنا إذا أدركنا هذه الخلفية أدركنا أن الأمر لا يتعلق بتسامح أخلاقي، وإنما يتعلق بعجز معرفي عند الغرب ألجأه أن يرى الأمور سواء. خامسا، لا يمكن للمسلم أن يتعامل مع قضايا جواز دعوة النصارى إلى دينهم في بلاد المسلمين بعقلية مشي لي أمشي لك. هذه عقلية تجارية، عقلية براغماتية نفعية لا تلتزم بحقائق شرعية جاء بها الوحي. المسلم يتعامل مع هذا الأمر التزاما بما جاء في الكتاب والسنة بصيانة عقائد الإسلام ومنافرة العقائد المنكرة الفاسدة. ربنا يقول: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. إذا قال الله سبحانه وتعالى أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عندها ليس لك أن تقول وهو يسمح لي أن أدعو إلى ديني فعلي أن أسمح له أن يدعو إلى دين. لا، نحن لا نتعامل بمنطق السوق، نحن نتعامل بحكم النص الشرعي المحكم. سادسا، الإسلام يدعوك إلى أن تحسن إلى النصراني، أن تطعمه عند جوع، أن تكسوه عند عري، أن تعوده عند مرض، أن تحسن إليه في كل حال بما هو إنسان. لكن الإسلام أيضا لا يقرأ قراءة اجتزائية. الإسلام أيضا يقول لك
الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. قاعدة الإسلام يعلو ولا يعلى عليه استنبطها علماء الإسلام من نصوص قرآنية وحديثية كثيرة، ولذلك كثير من الأحكام الإسلامية تقوم على هذا الأمر. فلا يجوز مثلا في المنظومة الإسلامية أن يكون القاضي نصرانيا حتى لو كان النصارى يعيشون بين المسلمين. لا يجوز أيضا للنصراني أن يتزوج مسلمة، لأنه لا يجوز له أن يكون رب الأسرة في أسرة مسلمة فيها أولاد من امرأة مسلمة. عندما يختلف دين الأبوان يكون الرجل مسلم وتكون المرأة غير مسلمة، يكون الأولاد على دين الإسلام. هذه منظومة قائمة على علو الإسلام، علو شرائع الإسلام، علو حقيقة الإسلام، علو منظومة الإسلام. فالإسلام هو الأعلى، والإسلام قائم على حفظ الكليات الخمس التي هي الدين والعرض والمال. هذه الكليات رأس هذه الكليات الدين، حفظ الدين، ومن حفظ الدين حفظ عقائد الناس. فالإسلام عندما يتحدث في هذا الباب لابد أن يكون منسجما متناغما مع دينه، لا يفكر بعقلية السوق وإنما يفكر بعقلية الإسلام. الإسلام لا يقول بالمساواة المسطرية. الإسلام يحترم في النصراني إنسانيته ويسمح له أن يمارس عبادته. والإسلام عندما قرر جواز ممارسة النصارى عبادتهم كان يسير ضد ثقافة العصر في البعثة، زمن البعثة النبوية، لأنه في ذلك العصر ما كانت الناس تتعامل بهذا التسامح. الإسلام يسمح بأبواب كثيرة من الخير في إكرام النصارى، لكنه عندما يتعلق الأمر بالعقائد الإسلام صارم واضح قاطع. الإسلام يعلو ولا يعلى عليه، فلا تنظر إلى الأمور بسواء، دعوة النصارى إلى التوحيد ودعوة النصارى المسلمين إلى التثليث. 7. لا توجد عقيدة في القرآن أنكرها الوحي مثل عقيدة النصارى. ربنا يقول: لقد جئتم شيئا إدا شيء عظيم، كما قال ابن عباس: لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. هذه عقيدة أنكرها الإسلام إنكارا شديدا، ورسم لك لوحة كونية مخيفة بسبب قول النصارى، نسبة النصارى الولد للرب سبحانه وتعالى. فلا يمكن أنت أن تأتي وتساوي هذه العقيدة بعقيدة الإسلام. الإسلام يحميك من لعنة الشرك، فلا يجوز لك أن تقول يجب علينا أن نسمح لغيرنا أن يدعو للعنة الشرك في بلاد المسلمين. الإسلام قائم على حماية وحراسة عقائد المسلمين. قد يقول الآن المخالف، قد يقول الشاب المسلم فيقول: طيب أنت تعتقد أن عقيدة التثليث عقيدة وثنية، عقيدة شركية. النصراني أيضا يعتقد أن العقيدة الإسلامية عقيدة منكرة باطلة، والإسلام والقرآن كتاب مزيف. وأنا أقول لك: لا يعنيني رأي النصراني في عقيدتي. أنا متناغم مع تصورات الدينية، أنا متناغم مع مبدأ التصوري الأول، أنا متناغم مع عقيدة الإسلامية. النصراني لو قال بمنع الدعوة الإسلامية في بلاد النصارى قد يكون متناغما مع عقيدته، لا يعنيني ذلك، لا أنكر أنه قد يتناغم بهذا المذهب، لكن يبقى الإشكال في مقدمة قوله صحة دين النصارى. فلابد أن نعود إذن هنا إلى لا مناقشة تناغم المقدمة مع النتيجة، فتلك مسلمة عندي وقد تكون مسلمة عنده، وإنما إلى الأصل الأول صحة الدين. وهذا أمر قد تناولته مثلا في كتاب براهين النبوة، تقريبا في كل فصل ناقشت فيه صدق الإسلام، ناقشت فيه صدق النصرانية. إذن سنعود إلى الأصل الأول. أنا أقول لك النصرانية أبعد العقائد عن العقل والمنطق والبداهة والتاريخ والجغرافيا، كما في الكتاب القادم إن شاء الله عن القرآن عن العلم بين القرآن والكتاب المقدس، سترى أخطاء جغرافية وتاريخية وأشياء كثيرة. النصرانية فيها كل المنكرات التي يتصورها العقل البشري، وهذا عن دليل وبرهان بالنقل من النصوص القومية حتى بلغتها الأصلية، والنقل عن النقاد والمحققين والأركيولوجيين وكل من تشاء من المتخصصين. إذن سيكون النقاش عندها ليس في جواز الدعوة وإنما في أصل صدق الدين.
في أصل صدق الدين. أنا سأمثل لك هذا الأمر بصورة بسيطة. عندك الآن طبيب حاصل على دكتوراه، وأجازته وزارة الصحة أن يزاول مهنة التطبيب، فجاءه المرضى بدأ يداويهم، اكتشف أن بجانبه طبيب آخر بدأ عدد من مرضاه يذهبون إليه، فسأل عن هذا الطبيب فاكتشف أنه لم يدرس الطب، وأنه عندما حاول الدراسة فشل، وأنه يداوي بما يسمى بالطب الشعبي الذي يريد أن ينسبه إلى الطب البديل بالمداواة بالأعشاب. فذهب إليه وقال له: أنت غير مؤهل لأن تمارس دعوتك إلى تطبيب الناس. فقال له: بل أنا أعتقد أن الطب الذي أمارسه أنا هو الطب الصحيح، أنا ضد المداواة بالعقاقير. فقال له الطبيب الأول: الطب بالأعشاب أيضا هذا تخصص علمي، ما تزاوله أنت ليس هو الطب الصحيح والذي يعني يوافق عليه العلماء اليوم سواء بالعقاقير أو بالأعشاب الطبيعية. فقال له الثاني: أنا عندي قناعة أن ما أفعله هو الصواب والصحيح، وأن ما تفعله أنت هو الباطل. إذن الطبيب الأول عنده قناعة والطبيب الثاني عنده قناعة. لماذا أنت لا تسمح للطبيب الأول أن يتسامح مع الطبيب الثاني؟ ستقول على الطبيب الأول أخلاقيا وعلميا أن يمنع الطبيب الأول من إفساد أبدان الناس. لماذا تقول هذا الأمر؟ لأن عندك قناعة أن الطبيب الأول هو المؤهل لمداواة الناس. لماذا لم تتسامح في طب الأبدان وتسامحت في طب الأديان، في طب العقول، فيما يتعلق بالدنيا والآخرة؟ هنا الأمر يعود إلى قناعتك بالأمر الأول. الرجل الثاني، الطبيب الثاني، هو صادق في قوله. نتصور أن كل الدجالين يعتقدون دجالهم. هو صادق في ظنه أن ما يمارسه مما يسمى بالطب هو الذي سينجي الناس، هو صادق في ذلك، متناغم مع مقدمته. هو يعتقد أن الطب الذي يمارسه طب صحيح، فتناغم مع ذلك وقرر الدعوة إلى ما يريد. هو إذا متناغم، إذا الجدل سيكون مع المقدمة الأولى صدق الدين. إذا هذا هو أصل النقاش. إذا أردت أن تقول لي هو النصراني لا يرى صحة دينك، أنا أتناغم مع ديني وهو يتناغم مع دينه، ولا يلزمني اعتراضه أن أتبرأ من حقيقة قناعتي أن الإسلام هو الأعلى، وأن النصوص الشرعية تمنع إفساد عقائد المسلمين. قد تقول لي إن الإسلام إذن يخاف من الحوار. أقول لك لا، بالعكس، الإسلام أكثر دين دعا إلى الحوار. ولما كان المسلمون يملكون نصف الأرض وهم أقوى وأعلى دولة في العالم، كان الخلفاء يأتون بالنصارى واليهود فيناظرون المسلمين أمام الخليفة. وإلى اليوم المسلمون يدعون إلى المناظرة. نحن لا نخشى من المناظرة عند ما يتقدم لها المتأهل لا نخشى منها، وإنما نخشى على عقائد العامة الذين لا يقرؤون ولا يدرسون ولا يبحثون. نفس الأمر مع الأطباء. الإنسان عندما يكون على معرفة بالتمييز بين الطب الصحيح والطب الفاسد لا تخشى عليه أن يوجد طبيب دجال أو طبيب مخادع، تعلم أنه سيكتشف دجله. لكن عندما يكون العام على غير علم بالتمييز بين الطب الصحيح والطب المزيف، فأنت تضطر أن تتدخل لتمنع إفساد عقائد الناس. القضية ليست في صدق الدين، وإنما القضية في قدرة العقول على حماية نفسها من العقائد الفاسغة. هذا هو إذن أمر خلاصة الحديث في التمييز بين جواز دعوة المسلم إلى الإسلام في الغرب ومنع شريعة الإسلام إفساد عقائد المسلمين بالعقائد المخالفة. الإسلام يسمح للنصارى أن يزاول عبادتهم، لكن الإسلام بصورة واضحة وقاطعة يمنع الدعوة إلى إفساد عقائد المسلمين. وإذا كان هناك نصراني يريد أن يتصدر لإقناع المسلمين فله مجال المناظرة مع علماء المسلمين، وليس أن يتوجه إلى عامة المسلمين. هذه حقيقة شرعية من النصوص الشرعية أجمع عليها أهل الإسلام. لكن للأسف الشديد بعض المتصدرين اليوم من الذين يريدون تمييع حقائق الإسلام خضوعا لثقافة العصر يزعمون أن الإسلام يسمح بالدعوة إلى إفساد عقائد المسلمين. وأقول هذا تحريف للنص والشرع ومخالفة لإجماع المسلمين على مدى قرون طويلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.